تاثرش بالكلام اللي راني نهضره. انا يهمني ناس يحكم اللي راك قاعد فقير والناس تضحك عليك. نوض نوض وخدم على روحك، نوض وبين روحك كما انني نبين روحي. تا انا كنت كيفك وفقير ما كنت نسوى ولا شيء، okay؟ بصح انا دركا انا بينت روحي لهذا العالم، ومازال تزيد تشوف هذا الشخص شا غادي يسوى في هذه الحياة. صحيح، تا حاجة ما تحبسني في هذه الحياة، ونشتغل كل يوم على هدفي حتى نوصل وين عقلي راه يقول لي. تا واحد ما يحبسني وتا واحد ما يوقفني في هذه الحياة. اما لا، لازم تفهم باللي انت تقدر توصل اي حاجة في هذه الحياة. اما لا، ركز على روحك وخدم على روحك يوم بيوم حتى توصل الشيء اللي راك باغي توصله. وباش توصل للشيء اللي راك باغي توصله خاصك تدرب شخصيتك باللي ما تتوقفش. هذه الشخصية خاصك تعلمها باللي تجري وتتدرب يوم بيوم، في الشتاء في الظلمة خاصها تنوض وتشتغل. قوة قوة قوة.